السلام عليكم يوتيوب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. ورجعت معاكم فيديو جديد وطبخة جديدة. اليوم برويكم شلون نسوي ذي الوجبة اللي وايد لذيذة ووايد سريعة ومناسبة حق الغداء او حق العشاء، انتو براحتكم. اوكي، ويصير تاكلونه مع خبز او مع عيش نفسي انا. اوكي، ويلا نبتدي. اول شي نبتدي نسوي العيش. اول شي نسخن الماء عشان فطور ما هو يغلي نكون احنا نغسل العيش نغسله زين ما زين لين ما نشوف الماء ماله يكون شفاف، وعقبه نضيفه. وتقدرون تضيفون وياه ورق غار، هيل، مسمار، اللي تبون، بس انا ضفت ورق غار والبهارات السبع. واهم شي الملح لا تنسونه، ضيفوه عقب ما يفوح الماء. والوجبة ذي مقاديرها جدا بسيطة، موجودة في كل بيت. اللي بتحتاجونه هو 5 فصوص ثوم، بصلة واحدة، شوية من شبنت أو بقدونس، وطبعا التونة. سخن الدهن على نار هادية، وتقدرون تستعملون أي زيت تبون، زيت العادي أو زيت زيتون أو زيت الأفوكادو، انتو براحتكم. وعقب ما يسخن نحمس البصل والثوم مع بعض ونخلطهم عدل عشان ما يحترقون. لين نشوف البصل دبل نحط معجون الطماط او الطماط فريش اللي تبونه. انا ضفت معجون طماط لانه بيكون اسهل لي واسرع. اوكي، ومو في مقادير معينة، كل شي بالذوق، يعني ذوقوا وتشوفوا شنو يحتاج شنو ما يحتاج. ونصيحة ضيفوا البهارات شوي وحطيت انا شوي فلفل اسود وملح وبهارات كاري.
خلطت كل شي مع بعض وشفت انه صار ناشف. ضفت شوي ماي لأنه باكله مع عيش فما بيكون وايد غليظ علي. اوكي، وهني ذقت الاكل واحتاج ازيد بعد بهارات فزيت، وعقبه ضفت البقدونس وثوم المطحون. نضيف التونة، وانا احب استعمل تونة العلولي لانه ما فيها زفورة. وأذوق الطبخة وأحسها ناقصة شي، فقعدت أضيف بهارات وزيد ليه ما تذكرت الكركم لا تنسونه، ترى صدق يفرق بالطعم. وعقب ما ذقته آخر شي ما شاء الله ما شاء الله صدق وايد لذيذ. وحق خيار بالروب تقدرون تاكلونه بروحه او مع عيش براحتكم. اللي بتحتاجونه هو 3 خيارات و3 فصوص ثوم ونص ليمونة. اوكي، اول شي نبتدي نهرس الثوم مع الليمون ونخلطهم عدل عشان ما يصير طعم الثوم وايد مركز، فهاي الخطوة وايد مهمة. كل البهارات انا ما عندي مقدار معين احط بالعين، بس انتو اذا تبون مقدار معين بالضبط حطوا من كل شي نص ملعقة صغيرة. البهارات اللي بتحتاجونها نعناع، طرخون، فلفل اسود، ملح، زعتر وريحان. اوكي، واخر شي بهارات خيار بالروب اختيارية، بس انا انصحكم تضيفونه لانه يفرق بالطعم، واذا بتحطونه ضيفوا ملعقة واحدة. وعقبه نبشر الخيار، وعقب ما تخلصون من البشر
نحط الروب. Three days later. Thousand years later. One eternity later. أنا استعملت علبتين، وتقدرون تستعملون روب العادي أو روب الحامض عادي، ما يفرق. أوكي، وأهم شي خلطوهم زين ما زين عشان كل شي يتجانس مع بعض. وعقبه اختياري بعد تقدرون تضيفون شوية من طحينية، بس شوي عشان ما يخرب الطعم. واخر شي حق التزيين ضيفوا زيت زيتون وبقدونس كذي على صوب، يصير حلو يعني، زينوا على كيفكم. بعد ما طبخنا الاكل اللذيذ الحلو والشهي، شوفوا شلون شكله مرتب، ناشف تونة مع عيش، نعصر عليه الليمون، مع الليمون يكون احلى. رجعت عقب ما نظفت يدي بالكلينكس. المهم شوفوا شلون البليتينج وايد مهم. اوكي، هاي العيش سويت شكله كذي شلون، حطيت ملة، حطيت فيها زيت، مسحته، وعقب حطيت العيش ورعسته، لازم ترعسونه عدل، عقب بس تقلبونه. اوكي، وهاي خيار بالروب، وايد متحمس حق خيار بالروب، وانا وايد احب خيار بالروب ترى. هاي شوية حطيتها عشان التصوير، عقب التصوير عندي اياه هني ترى. بسم الله، ندور تونة. صدق عجيب، صدق لذيذ. الكركم ترى وايد يعفن، انا كنت بنسى انه احط كركم بس زين حطيته. والعيش العيش تقدرون تحطون عليه قطعة زبد بعد شي صغيرة، يصير وايد لذيذ. اوكي، يلا ندوب. بسم الله. شوي الأكل برد بطر ما أحط الكاميرا والهاللون، بس الحين لذيذ، وايد لذيذ. إذا عندكم خس بعد تاكلونه، تحطون خسة، العيش والتونة، تلفونه وتاكلونه، يصير وايد وايد لذيذ. أو حتى قطع خيار مثلا كذي، كان وايد لذيذ. اوكي، بس انصحكم تجربونه، ما شاء الله.
قلت مرة جربتوا تونة الفريش، شي وين غريب ترى. التونة المعلب أحلى من الفريش، مرة ليش؟ لأنه أنا طول حياتي عبالي إنه أنا أحب التونة، عقب قلت أوكي خلنا نجرب الفريش، فسويته شي شويته، يعني أخذت قطعة قصيت شوي شويته شوي فحته وهاللون عشان أشوف أي نوع يعني أحب أكثر، أي طريقة أحب أكثر. زين لا حدي انصدمت إن طعمه كلش غير، فبس نقدر المعلبات معلب. لايك شير اند سبسكرايب عشان تشوفوني في الفيديو الثاني. باي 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 باي.